طيب هنبدأ في أول حاجة كده. هو المفروض لو أنا داخل أي مكان، سواء كورس لغات، كورس برمجة، كورس مونتاج، كورس جرافيك، أيا كان الكورس اللي أنا داخله، فهو المفروض أول ما بروح المكان ببقى عارف وأسأل نفسي سؤال. السؤال اللي بسأله لنفسي هو أنا موجود ليه في المكان ده؟ طبيعي طالما أنا موجود ليه، فأكيد كذا حاجة. أنا مش بتعلم حاجة واحدة في المونتاج مثلا، أو بتعلم حاجة واحدة في البرمجة، أو بتعلم حاجة واحدة في أي حاجة، فهي متفرعة. فأنا رايح عارف أنا رايح ليه، وعايز أطلع من الكورس ده بإيه. تمام. فمبدئيا كده، الكورس بما إننا هو هنتكلم عن المونتاج، بس قبل ما نقول يعني إيه مونتاج، المفروض لما بخلص المونتاج بكون عارف حاجة زي، خلينا نجيب السكتش بوك، عارف حاجة مثلا زي جزء اللي هو الدعاية. تمام. أو شغل مثلا لو أنا عايز أصور محتوى على اليوتيوب، او ايا كان بقى الفيديو اللي انا عايز اصوره، بقدم برزنتيشن، بقدم محتوى، بعمل اعلان، بعمل فيلم، ايا كان. فدي خلاصة ان انا داخل عايز اتعلم الخلاصة ازاي اعمل فيديو من الصفر للاخر عشان اطلعه، سواء بقى اعلانات او سواء اي حاجة تانية. فالمونتاج هنا بيختلف شوية في جزء ان انا ايه، هو طريقه شبه واحد. تمام. الماتيريال اللي انا بستخدمها هي اللي ممكن تكون اقل. يعني مثلا لو انا بعمل حاجه شخصيه كبرزنتيشن في جامعه، طبيعي مش هيكون بنفس الكفاءه او نفس التصوير بتاع حاجه سينماتيك، مثلا حاجه بتاع سينما. هعمل حاجه ليها علاقه باليوتيوب، فهي طبيعي مختلف، بس الطريق اللي احنا بنمشي فيه واحد. ممكن مثلا نيجي وليكن على خطوه زي اللي هي ترانزيشن. تمام. نعمل لها سكيب. لو انا بعمل حاجه في برزنتيشن جامعه مثلا، فدي هي انا عديت على الخطوه، بس بقى عملت لها سكيب لان مش محتاجها. تمام. فهو المونتاج خط واحد، بس في الاول وفي الاخر احنا اللي بنعمل سكيب للحاجات على حسب الفيديو اللي انا بقدمه عامل ازاي. طيب نرجع للحاجه اللي في الاول، يعني ايه مونتاج اصلا؟ المونتاج بخلاصته كده ان انا عندي شويه صور، تمام، او فيديوز، تمام كده، او مثلا ملفات صوت، او ايا كان اللي انا عندي شويه حاجات كده مع بعض عايز اعملهم. عملت فويس اوفر، سواء بقى كان ملف صوت او سواء ان انا عملت صوره او فيديو. عايز اجمع كل الكلام ده كله عشان اطلعه في فيديو واحد. تمام. يبقى ده الخلاصه، ده النقطه اللي انا ببدا عندها، اللي هي الستارت بتاعتي، وده الاند بتاعي. هنا في شويه حاجات في النص، في هنا خطوات انا بمشي عليها عشان اتحرك من النقطه دي للنقطه دي. طيب عايزين نفهمه بشكل اوضح كمان. هنروح هنا، نروح عند الجزء ده، نروح تحت هنا مثلا. تمام. المونتاج زي ما احنا قلنا، اول حاجه اللي هي نقطه الصفر، اللي هي النقطه بتاع الستارت بوينت اللي انا ببدا عندها، اللي هو انا معايا شويه الصور ومعايا الفيديوهات ومعايا ملفات الصوت والفويس اوفر وكل الكلام ده كله. وهو ده النقطه اللي انا ببدا عندها. ادخل بقى على برامج زي بريمير، زي فيلمورا، زي في ان، سواء على الموبايل او سواء على البي سي او اللابتوب، هي واحد، الخطوات واحده. تمام. فانا معايا الصور ومعايا كل حاجه، عايز اوديها بقى للشكل الاخير اللي هو الفيديو النهائي، اللي هي الاند بوينت. جميل. فبقوم رايح، يبقى انا كده متفقين عندي نقطتين، اللي هي اول نقطه اللي هي ايه؟ يلا جاوبوا معايا كده طيب. الستارت بوينت عشان نوصل للاند بوينت. تمام، جميل قوي. بعد كده، طب انا عايز اوصل لحاجه كمان. هو انا لو انا شغال، جميل، عرفت منين ان انا معايا الفيديوهات دي؟ يعني انا كواحد لسه مش معايا غير الموبايل بتاعي اهو، هنقول انا مش معايا غير الموبايل وورقه وقلم. عرفت منين؟ او جبت الحبه دول اللي هو الستارت بوينت، جبتهم ازاي؟ هل انا دخلت على موقع ولا جايين جاهزين؟ طب ماشي، لو جايين جاهزين انا همنتج على طول وهبدأ الشغل بتاعي. طب لو مش موجودين اصلا، يبقى طبيعي ان انا مش هعرف اعمل حاجه. لو مش هعرف اوجد فكره، مش هعرف احرك ايه ولا هدخل ايه مع ايه عشان اطلع ايه اصلا. ما هو مفيش ماتيريال موجوده ولا في فكره اصلا. تمام. ففي نقطه اللي هي قبل الستارت بوينت، اللي هي الزيرو بوينت. تمام. الزيرو بوينت دي اللي بيكون فيها الفكرة
واعرف ازاي اصور، واعرف ازاي اخرج من المشهد ده للمشهد ده، الاضاءه، التوزيعات بتاعتي هتبقى ماشيه ازاي، كلها في النقطه دي. الستارت بوينت هي بدايه شغلي مع البرنامج. تمام. يبقى انا قبل ما ادخل على البرنامج او قبل ما امسك الموبايل بتاعي وابدا اشتغل كايديت مونتاج وكده، فطبيعي ان انا بيكون عندي كل الكلام ده موجود فين؟ الستارت بوينت. قبل ما يكون موجود بكون في الزيرو بوينت بقى، لسه بفكر هعمل ايه، او هصور ازاي، او هعمل فيديو ازاي، المشاهد اللي انا عايز اعملها ايه. تمام. فيبقى احنا عندنا خطوة كمان اضافية هنا في المونتاج اهو، اللي هو من الستارت بوينت والاند بوينت عندي نقطة اللي هي الزيرو بوينت. يبقى كده أنا عندي 3 خطوات لحد دلوقتي. أول واحدة اللي هي الزيرو بوينت، اللي أنا بخلي فيها كل الماتيريال اللي أنا هحتاجها عشان أوديها للستارت بوينت، ومن الستارت بوينت هبدأ اشوف ايه اللي هعمله عشان اوصله للاند بوينت. طب ايه الفاصل اللي ما بين الستارت بوينت والاند بوينت؟ دي حاجه اسمها الخطوات بتاعه المونتاج او الجوريزم سيستم المونتاج. تمام. اللي هي بمعنى اصح شويه خطوات انا بمشي عليها عشان اوصل للمرحله الاخيره. يعني كل المهم عندي هي النقطه بتاع الزيرو بوينت والالجوريزم سيستم اللي موجود ده. لو انا فهمت الاثنين دول خلاص، انا الستارت بوينت ده عباره عن ايه؟ شفتوا لما انا بكون مثلا مجمع الفيديوهات بتاعتي او مجمع اي ماتيريال على فلاشة مثلا، هي دي الستارت بوينت. ان انا معايا الماتيريال خلاص، انا مش محتاج، انا معايا الماتيريال كلها متصورة وجاهزة. تمام. ببدأ بقى امشي الخطوات بتاعتي عشان اطلع الشكل الاخير اللي انا عايزه. يعني الشغل كله في الزيرو بوينت والالجوريزم سيستم او الستبس الموجودة ما بين الستارت والاند.